حقيقة. بس ما هو ما انا عادي. شوف، الغوريلا دي ذاتها يا استاذه، الغوريلا دي من الحيوانات اللي بتعمل في refresh بطوال، بتحب شنو؟ انت فهمتيني طبعا، طوالي. بيتجددوا. يعني بيحب يجددوا الخلايا الانسوليه والبروتينات ذاتها بتحاول تتخلص لكن منها ما سريع. قاعد يتناسلوا ليه؟ لا بالعكس، ما طوالي، هي في السنة بتلدي مرة واحدة. الغوريلا ذاتها في السنة بتلدي مرة واحده، ليه؟ لانه كثرة الخلايا، حتى الانثى بتاعت الغوريلا على طول كده لما تيجي تدور الحاجة دي بتجي شنو؟ تحت الذكر كده. لكن رجل الغوريلا ما بيتناسل، يعني ما بيرتبط لا. سريع. رجل الغوريلا لا، رجل صعب. الغوريلا ما هو على طول لازم يكون عنده الامكانية اللي بتخليه هو شنو؟ يتزاوج مع الغوريلا. يعني الزوج بتاع الغوريلا دائما بيكون شنو؟ الغوريلا دي بتعرفوا مواعيد 200، يعني هسه انا سلالتي من سلالة الغوريلا، عشان كده ما شاء الله الصباح بيكون full option، بالنهار بيكون full option، بالليل كده، فهمتي؟ لكن انت أنا ما عندك مرات- غوريلا، ما عندك غوريلا. ما انا قلت لك انا من افريقيا، انا اصلا من افريقيا، ما شايف اللبس ده؟ اللبس ده افريقي طبعا، جايبه من هنا. طب غوريلتك وين؟ غوريلتك وين؟ والله يا غوريلتي ما مشكلة، لو ما في بنجيبها، ما فرقت. مواصفاتك شنو؟ استغفر الله. لا. المشكلة بجد يعني اسي نفتش لك وين غوريلا. والله يا اخي ما مشكلة، ما قلت لك ال live ده فيه غوريلا، اللايفات ال live ده مليان غوريلات اكيد. والله العظيم ال live ده ما شاء الله مزرقين يعني، فهمتي؟ ال live مليان. كويس، الله يسعدك، والله يهدينا الله يبارك. ويهديك، والله يبردها عليك. عارف عندي احساس كنت شكال انت زمان صغير، بتدق اولاد الحلة وبتشاكل ده وبتشاكل ده وبتشاكل ده، وهسي كبرت اهو مشاكل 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 مشاكل. الله يهدي حالك ويهدي اعصابك. ولا ولا تقولي كلام قبل، انا هسه عادي والله، انا جيتيني رايق. والله العظيم، بس شفتها حاسه بك قولي شنو؟ كلامك. انه بتدي طاقة، بتدي الناس اهتمام زيادة، بتشاكلهم شديد، بتسيئهم شديد، بتنبذهم شديد، بتحقرهم شديد، وبيكون رسالتك انت عارفه حلوة ليش شنو؟ انت عارفه ليش شنو توصلها. انا قاعد اسبي الناس واسيء الناس دي كده؟ لانه انا الذكر بتاع الغوريلا. الغوريلا ساكت ما بيتكلم، لكن بس بيدين وتلقاه. لا ما قلت لك انا حاسي الغوريلا دي هسه لما تكون في الغابة بفرض هيبته على الحيوانات الثانية الصغار صغار، فهمتي؟ فانا هسه حاليا يعني انا بفرض نفسي انا كملك من ملوك الغابة حسب القطيع بتاع الغوريلا، والغوريلات هنا قلت لك الله ده مليان غوريلات، فهمتي؟ فالحته بتاعت هنا انه انا قاعد افرض هيبتي دي كذكر بتاع غوريلا، ناس عامل حسابها يعني. لكن دي منطق دي منصة بتاعت اسود. المنصة دي ما الا تكون انت يعني، ايوه الا تكون ما ايوه بتاعت غوريلات. ايوه الا تكون، لا في كثيرين يا الغوريلات بشطورهم وبجعباتهم، في كتار والله في ال live ده. الغوريلا دي عبارة عن شنو؟ مع احترامي لك، عبارة عن شطور وجعبات، ما في حاجة ثانية، فهمتي؟ كده يعني عشان تفروز غوريلا حتى الخصر بتاعها هنا بيكون ضيق شديد، بتتميز على الحيوانات الثانية او السلالة بتاعت القرود والبعاشيم، تعرف البعشومي طبعا شنو؟ بتتميز بالصدر العالي والمؤخره شنو؟ الكبيرة، فهمتي؟ دي التفروزه بين الغوريلا، ايوه دي التفروزه بين شاعر. الغوريلا والغوريلا، ايوه دي التفروزه بين شنو؟ بين الغوريلا والقرود. ده الفريز بتاع الغوريلا براو، السلالة بتاع الغوريلا براو والقرود براو. فالغوريلات اللي معانا هنا ما شاء الله يعني الحاجات دي كلها عندهم، فهمتي؟ رايكم شنو؟ نعم. رايهم شنو؟ قلت لك البنات بيكونوا زعلوا والله ما منك. عارف انت الراي، انت اعتبر نفسك انت بتمثل البنات، رايك شنو انت؟ انا رايي والله هنا في حيتان، في اسود، في غزلان، في غوريلا واحد قاعد. اللي هو انا. ما انت قلت انا غوريلا. ما قلت لك انا الذكر بتاع الغوريلا، يعني عادي ما في مشكلة. اي. ما تتضايق وما تزعل. لا لا يا اخي، انت قلت على انا اللي نفسك. ترى انا لو قاعد اتضايق كان زمان قفلت المنصة، يعني ما بعرف اخاطب الاناس بتاعت الغوريلات كيف، يعني عارف يعني بعرف اخاطبهم كيف. اي لكن بس ما تزعل. لا لا يا اخي ما قلت لك بعرف، انا بعرف يعني بخاطب الغوريلات والقرود والبعاشيم. كده يعني بعرف بخاطب الحاجات دي يعني. اي، لكن بتعرفهم كيف يعني؟ انت ما شايفهم لكن هم والله شايفينك. انا من الحيوانات شايفينك. اللي تجي هدي الغوريلات ملامحك. اللي بشم. ملامحك. بشم، هاي. بتشم؟ بشم، انا زول بشم وياه. الغوريلا ما بتشم، الكلب اللي بيشم. كيف؟ لا لا، الغوريلا بتشم على بعد 200 متر بتشم عادي. انت ما عارف، انت فصائل الحيوانات ما عارفاها ولا شنو؟ انت ما 200 عندهم متر زمان. بس؟ ايوه، بتشم كده على 200 متر. ما هو انت ما ممكن، ما هو العدو بينك وبين شنو؟ العدو ده عشان يجيك في حاجة اسمها العدو على بعد كم؟ العدو على بعد كم؟ دي الحاجة اللي تميزك بين انك العدو ده بتضرب ضربتين. في حاجة اسمها ساعة صفر وفي حاجة اسمها مسافة صفر. الغوريلا دي من اكثر 200 الحيوانات اللي متر. بتشم. ايوه، 200 متر. بس. اما النمر والاسد.